ايه اللي حصل لبيتر باركر بعد تعويذة دكتور سترينج؟ بيتر بيعتمد على نفسه بالكامل بعد ما اتسحب منه دعم توني ستارك وتكنولوجيا ستارك. حتى دكتور سترينج مش فاكره. بيتر مضطر يبدأ كل حاجة من الصفر. هيصنع بدلته بنفسه زي ما شفنا في المشهد الأخير من نو واي هوم، بدلة بسيطة كلاسيكية، وده معناه إن سبايدر مان 4 هيرجعنا لجذور الشخصية سبايدر مان الشعبي بتاع نيويورك، البطل البسيط اللي بيحارب المجرمين في الشوارع بعيدا عن الفضائيين والمالتي. في الجزء الرابع أتوقع نشوف بيتر بيشتغل، ممكن نشوفه بياخد شغلانات زي توصيل بيتزا أو في مطعم، عايش حياة بسيطة وفي نفس الوقت بيرجع يحارب المجرمين العاديين، حرامية، تجار سلاح، عصابات، بعيد شوية عن الكائنات الكونية. احنا شفنا بالفعل ان الكون اتلخبط بسبب المالتي فيرس، ففي فرصة كبيرة ان اعداء قدامى يظهروا بشكل جديد او نشوف شخصيات شريرة لسه ما طلعتش في عالم مارفل زي الكينج بان اللي ظهر في عالم ديرديفل وده خصم سبايدر مان الاساسي في القصص، او حتى نبدأ نشوف تلميحات لشخصية هاري اوزبورن او نورمان اوزبورن من عالم مختلف بس في العالم الجديد بتاعه. معاناة نفسية اكبر، بيتر مش سليم من جواه، الحقيقة اللي محدش بيقولها. بيتر باركر في المرحلة دي مش سوبر هيرو جامد وخلاص، ده بني ادم محطم نفسيا. حبيبته نسيته وصاحبه مش فاكره، اتخانق مع نفسه انه ما يظهرش في حياتهم عشان يحميهم بس ده بيكسره من جواه. فاتوقع الفيلم يعرض الجانب ده ازاي. سبايدر مان بقى لوحده بيحاول يكون قوي بس في نفس الوقت بيواجه اكتئاب وعزلة رهيبة. ناس كتيرة بتسأل هل في امل يرجع لام جي؟ بصراحة ممكن بس مش في الجزء الرابع غالبا. اتوقع ان ممكن يتعرف على شخصية جديدة من القصص زي بلاك كات اللي تعتبر حب مؤقت، او حتى نشوفه بيقابل ام جي من بعيد بس ما يقدرش يدخل حياتها. سؤال بقى هنا، هل بيتر هيحاول يفك تعويذة دكتور سترينج؟ الحقيقة ممكن بس مش دلوقتي. الفيلم الجاي اتوقع ان التركيز كله على ان بيبدأ من جديد وبيتعامل مع واقعه الجديد، بس اكيد في الخلفية في فكرة انه يحاول يلاقي حل يرجع حياته زي ما كان، بس الموضوع هيكون صعب ومرتبط اكتر باحداث مالتي فيرس مارفل القادمة. توقع النهاية، اظن ان نهاية الفيلم الرابع هتكون بيتر اخيرا وقف على رجله بس مش سعيد بالكامل، بطل بسيط بيحمي نيويورك بعيد عن المالتي فيرس فضائيين بس في نفس الوقت لسه عنده ألم داخلي ولسه مش قادر يلاقي مكانه في العالم. نظرية تانية عن الفيلم، في نهاية نو واي هوم جزء صغير من مادة السيمبيوت اتساب في عالم بيتر، وده معناه ان فينوم او سبايدر مان السيمبيوت ممكن يظهر في الجزء الرابع، وده هيدخلنا في مستوى تاني من الصراعات، سواء صراع خارجي مع عدو او داخلي مع نفسه. وطبعا يا جماعة طول ما احنا بنتكلم عن معاناة بيتر باركر لازم نسأل نفسنا سؤال مهم جدا، هو بيتر ده هيستمر في التضحية للأبد ولا هيجي عليه وقت هيكسر القواعد ويحاول يفك التعويذة حتى لو العالم كله اتشقلب تاني؟ انا عن نفسي شايف ان الفيلم الرابع هيكون بداية صراع داخلي عنده، وهو عارف ان اللي عمله سترينج انقذ العالم بس في نفس الوقت ده ضيع حياته بالكامل، والانسان لما يفضل كاتم ومتحمل كتير في الاخر بينفجر. الصراع الداخلي عند بيتر هيبقى هو بطل الفيلم الحقيقي. في اكشن، في اعداء، في معارك، بس اهم معركة هتكون جواه. هو بيتر اللي بيحاول يكون سبايدر مان المثالي وفي نفس الوقت انسان عنده مشاعر، عنده احتياج للحب والامان للناس اللي حواليه، وده اللي هيخلي الجزء الرابع مختلف، مش مجرد اكشن وخلاص، لا دي رحلة نفسية كاملة. بيتر هيضطر يختار، يا اما يفضل وحيد ومجهول ويحمي الناس من بعيد، يا اما يحاول يكسر التعويذة بس يعرض الناس للخطر تاني. تفتكروا ممكن نشوف عودة شخصية ديرديفل في الفيلم؟ وده احتمال كبير جدا خصوصا بعد ظروف نو واي هوم كمحامي بيتر، بس بما ان الناس نسيته ممكن مات موردوك ديرديفل يقابل سبايدر مان من اول وجديد، بس العلاقة هتبقى مختلفة تماما، ودي فرصة جامدة ان الفيلم يدخل بيتر اكتر في عالم الجريمة والشوارع بتاع نيويورك بعيدا عن المنتقمين والعوالم الكبيرة. ومين العدو الرئيسي المتوقع؟ بصراحة احتمال كبير نشوف الكينج بان، وهو واحد من اشرس الاعداء اللي اتعملوا في القصص بتاعة سبايدر مان، ولو حصل فعلا الفيلم هياخد طابع سوداوي اكتر، مش اكشن طفولي ولا اكشن ناضج، لا صراع مع عصابات وشخصيات تقيلة. وفي ناس بتتوقع ظهور شخصية زي العقرب اللي محطوط في نهاية هوم كومينج، وده برضه هيزود الصراع خصوصا ان بيتر بقى لوحده مفيش دعم لا من توني ستارك ولا من سترينج ولا حتى من الافينجرز. فينوم بقى والسيمبيوت اللي اتساب، وده اكتر حاجه الناس متحمسه لها، جزء من ماده السيمبيوت اتساب في عالم بيتر، ومع الوضع الحالي اللي هو فيه وحيد محطم مكتئب ده انسب لحظه ان السيمبيوت يسيطر عليه. وطبعا لو ده حصل هنشوف سبايدر مان ببدله سودا، بيتر بقى عنيف اكتر، فقد السيطره، صراع داخلي مرعب بين الخير والشر جوه، وده ممكن يكون من احلى خطوط القصه اللي هتتقدم في الجزء الرابع، لان السيمبيوت مش بس بيديله قوه، لا ده بيديله غضب، كراهيه، رغبه في الانتقام، ودي كلها مشاعر بيتر بيحاول يكبتها بس السيمبيوت هيطلعها بره. نيجي لخط تاني وهو العودة التدريجية لام جي ونed. اظن في جزء من الفيلم هنشوف بيتر مش قادر يقاوم وبيحاول يدخل حياة ام جي او نed من بعيد، يمكن يراقبهم يحاول يحميهم من غير ما يعرفوه، بس لو اتورط ممكن يفتكروا جزء صغير منه، وده هيبقى تمهيد للاحداث اللي بعد كده، بس مش متوقع انهم يرجعوا يتعرفوا عليه بالكامل في الجزء الرابع. غالبا ده هيحصل في افلام قدام زي افنجر سيكريت وورز او سبايدر مان 5 لو عملوه. هل تفتكروا ممكن بيتر ينضم لفريق الابطال الجدد
ده برضو احتمال العالم دلوقتي بيجهز له فريق جديد من الابطال الشباب زي كيت بيشوب، هوك اي او مس مارفل وغيرهم الشخصيات الصغيره اللي بيبنوا عليها. سبايدر مان في مكان مثالي ينضم ليهم، بس المشكله انه مجهول، محدش عارف هو مين، وده ممكن يخليه يظهر في فريقهم كمجهول او يتعرف عليهم بهويه سبايدر مان بس مش بيتر. طبعا يا جماعه في سؤال مش هنقدر نعديه، هو ازاي بيتر ممكن يعيش في عالم مارفل الجديد بالشكل ده؟ احنا خلاص دخلنا في مرحله متقدمه من كون افلام زي افنجرز دومز داي والمالتي فيرس كلها مفتوحه، عندنا عوالم بديله وشخصيات بتتنطط بين الاوكيان، وسبايدر مان بقى لوحده مجهول ومطحون. بس الغريب ان ده ممكن يكون ميزه ليه اكتر من انه عيب. ازاي المجهوليه بقى دي في صالحه؟ لما تبقى مجهول محدش بيستهدفك شخصيا، الاعداء مش هيعرفوا يواجهوا ضرباتهم على عيلتك ولا اصحابك لان ببساطه مفيش حد، وده هيدي بيتر فرصه يتحرك بحريه ويشتغل كسبايدر مان فعلا من غير ما يقلق على الناس اللي بيحبه. بس في نفس الوقت الوحده دي هتفضل عامله زي الكابوس اللي هتخليه عايش بين نارين، بين كونه بطل خارق وبين كونه بني ادم محطم من جواه. واللي اخطر من كده بقى ان العالم اللي حواليه بيتغير، العوالم بتتلخبط، الشخصيات الجديده بتدخل، الاعداء بيقوموا، وكمان احنا عارفين ان السيمبيوت خلاص موجود في العالم ده. يعني احتمال كبير جدا ان الجزء الرابع من يكون عن بدايه ظهور فينوم او حتى بدايه تاثير السيمبيوت على بيتر. بس اللي هيبقى مختلف هنا ان السيمبيوت مش بس مصدر قوه، دي حاجه هتظهر الجانب المظلم من سبايدر مان، والجانب ده ممكن يخليه خطر على نفسه وعلى العالم كله لو فقد السيطره. طيب ايه السيناريو المتوقع في نص الفيلم؟ بص، المنطقي ان الفيلم يبدا ببيتر في عز الوحده بيدافع عن نيويورك من بعيد، بنشوف شويه اعداء صغيرين كده، بس في نفس الوقت في حاجه كبيره بتحصل في الخلفيه. ممكن مثلا نلاقي ماده السيمبيوت بدات تسيطر عليه تدريجيا، ممكن يظهر الكينج بين وعصابته، او نشوف ان في خطر من مالتيفيرس تاني بيقرب، وبيتر في النص مش قادر يطلب مساعده حد لانه ببساطه هو بالنسبه لهم مش موجود. اخر تلت في الفيلم المواجهه الكبيره والصراع النفسي، لو السيناريو ماشي منطقي اتوقع ان السيمبيوت في اخر الفيلم يسيطر عليه بالكامل، وهنشوف لحظه الانفجار، سبايدر مان ببدلته السوداء عنيف غضبان وبيطلع كل الكبت اللي جواه من اللي حصل له بعد تعويذه دكتور سترينج. بس برضه بيتر هيصحى ويفوق من اللي هو فيه، وده ممكن يكون لحظه صراع داخلي رهيبه لازم يختار فيها، يا اما يستسلم للظلام يا اما يقاوم ويبدا من جديد حتى لو هيفضل وحيد. ودي اللحظه اللي هتحدد مستقبل الشخصيه كلها، سبايدر مان اللي كلنا عارفينه بطل شعبي مكافح ولا نسخه غامقه شريره عايشه في الظلام. ويا ترى ايه النهايه اللي هتكون متوقعه؟ النهايه اتوقع انها مش هتكون سعيده بالكامل، بس برضه مش مأساويه قوي. بيتر بيتخلص من السيمبيوت، ممكن يتسرب لمكان تاني ويمهد لفينوم الحقيقي. علاقته بام جي ونيد تفضل زي ما هي من بعيد، بس في امل صغير يظهر. نيويورك تبدا تعترف بسبايدر مان كمجهول بطل، بس محدش يعرف مين هو بيتر باركر. والاهم بنشوف لمحه لحاجه اكبر جايه في افلام مارفل الجايه سواء مالتي فيرس او افنجر سيكريت وورز. خلاصه الفيديو، سبايدر مان 4 مش بس جزء جديد في السلسله دي، بدايه جديده تماما لشخصيه بيتر باركر، بدايه كلها الم وحده صراعات نفسيه، بس في الاخر بتطلع اقوى نسخه من سبايدر مان. انتوا شايفين ايه؟ هل فعلا ده الطريق الصح للشخصيه ولا كنتوا تفضلوا ان علاقاته القديمه تفضل موجوده؟ ومين تتوقعوا يكون العدو الحقيقي، السيمبيوت، كينج بين، ولا في مفاجاه اكبر مستخبيه؟ اكتبوا لي كل ارائكم في الكومنتات. لو حبيتوا التحليل ده ما تنسوش اللايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس، واستنوا تحليلات اكتر من عالم مارفل وافلام سبايدر مان، وسلام.